اهلا بكم في فيديو جديد على قناة رضا حاتم. فيديو النهاردة عن تصنيع منتج مطلوب جدا. منتج النهاردة مطلوب في كل منزل، ما شاء الله ناس كتير بتستخدم المنتج ده ويعتبر من المشاريع الناجحة جدا. مشروع النهاردة ارباحه كويسة جدا ما شاء الله. هنتكلم النهاردة عن كل شيء يختص بمشروع النهاردة، ويعتبر ده اول فيديو يشرح المشروع بالتفصيل بجميع الماكينات المطلوبة عشان تبدأ تشتغل في مشروع النهاردة ان شاء الله. قبل ما نقول فكرة مشروع النهاردة احب افكرك اول حاجة تعمل لايك للفيديو، تاني حاجة تعمل شير للفيديو عشان نوصل لأكبر عدد من الناس. مشروع النهاردة هو ايه؟ عن ماكينة تعبئة السوائل. وماكينة تعبئة السوائل ممكن تستخدمها في حاجات كتيرة جدا. النهاردة هنستخدمها في تعبئة الخل الأبيض، ومشروع تعبئة الخل الأبيض من المشاريع الناجحة جدا. وطبعا كلنا عارفين ان الخل الأبيض مطلوب في كل منزل، كل المنازل بتستخدم الخل الابيض. وناس كتير طلبت مني ان انا اتكلم عن مشروع النهارده. المشروع فيه تفاصيل كتيره جدا، هنتكلم النهارده عن كل التفاصيل، فعايزك تسمع مني الفيديو ده لاخر دقيقه وتركز في الفيديو عشان فيه كميه معلومات كتير. اول حاجه نتكلم عن احتياجات المشروع، بعد كده هشرح لك طريقه العمل في المشروع، بعد كده اقول لك الماكينات اللي انت هتحتاجها وازاي تسوق للمشروع ان شاء الله. اول حاجه نتكلم عن مراحل تصنيع الخل الابيض او طريقة العمل في المشروع. المشروع ببساطة اللي انت بتجيب الخل الخام المركز، وبعد كده بتبدأ تزوده بالمية، وتاخد الخل اللي انت زودته بالمية تحطه في ماكينة تعبئة السوائل. الماكينة تبدأ تعبي العبوات البلاستيك، وتاخد العبوات البلاستيك ده تحطها في كراتين وتبدأ توزعها على السوبر ماركت والمحلات واماكن تانية هقولك عليها. ده المشروع بكل بساطة. بعد كده احتياجات المشروع، واول حاجة في احتياجات المشروع المساحة، والمساحة المطلوبة لا تقل عن 50 متر. تاني حاجة التراخيص زي السجل التجاري، البطاقة الضريبية، تراخيص تعبئة وتغليف المنتجات الغذائية. تالت حاجة تجهيز المكان. المكان لازما يكون مجهز ببلاط سيراميك ويكون مكان نظيف. بعد كده يكون عندك مصدر للمية ومصدر لصرف المية، ويكون عندك فلتر لتنقية المية اللي انت هتبدأ تستخدمها في تزويد الخل المركز. بعد كده الماكينات اللي انا هحتاجها عشان ابدأ اشتغل في المشروع ده. المشروع ده فيه له 3 طرق. اول حاجة طريقة يدوية، طريقة نصف اوتوماتيك، وطريقة اوتوماتيك. الطريقة اليدوية انا مش بنصح بيها نهائي، ما تشتغلش بيها نهائي، عشان كده لو اشتغلت بالطريقة اليدوية لازم هتعمل تراخيص وهتجيب عبوات كميات من العبوات، والطريقة اليدوية انا مش برشح بيها نهائي. تاني حاجة اللي هو النصف اوتوماتيك اللي احنا هنتكلم عليه النهارده. تالت حاجة اللي هو خط الانتاج الاوتوماتيك، وده بيبقى تكلفته عالية جدا. اللي عايز يبدأ في المشروع هيلاقي المشروع تكلفته عالية جدا. فالوسط ايه اللي احنا هنتكلم النهارده عن خط الانتاج النصف اوتوماتيك. وماكينات النصف اوتوماتيك بتتحدد سعرها حسب القدرة الانتاجية وحسب النزل. يعني ايه النزل؟ النزل ده اللي هو الصمام او المكان اللي هو بيبدأ يعبي الازازة البلاستيك. ماكينات تعبئة السوائل بتبدأ من 2 نزل لحد 12 نزل. يعني في ماكينات 2 نزل، في ماكينات 4 نزل و6 نزل و8 نزل و12 نزل. هنتكلم النهارده عن ايه؟ عن 3 ماكينات. اول حاجه نتكلم عن ماكينه ال2 نزل، تاني حاجه نتكلم عن ماكينه ال4 نزل، اخر حاجه نتكلم عن ماكينه ال8 نزل. وماكينه ال2 نزل طبعا كل الماكينات سواء 2 نزل او 4 نزل او 8 نزل بيشتغلوا على كهرباء 220 فولت. الفرق بيبقى في ايه؟ الفرق بيبقى في القدره الانتاجيه والخزان الخاص بالماكينه، تمام، وعدد النزل. اول حاجه الماكينه اللي هي 2 نزل الكهرباء الخاصه بيها 220 فولت، الخزان الخاص بيها 50 لتر، الخزان اللي هو الداخلي بتاع الماكينه. الماكينه بيبقى معاها خزان داخلي بيبقى متركب فوق الصمامات او فوق النزل. طبعا ممكن تجيب خزان خارجي تحط فيه الكميه اللي انت عايزها، بس الخزان الداخلي للماكينه 50 لتر. تاني حاجه الماكينه ديت القدره الانتاجيه الخاصه بتاعتها اللي هي الماكينه ال2 نزل، القدره الانتاجيه الخاصه بتاعتها 12 عبوه في الدقيقه. هقول لك دلوقتي على اسعار الماكينات واماكن بيع الماكينات. يبقى اول حاجه الماكينه ال2 نزل كهرباء 220 فولت، خزان داخلي 50 لتر، القدره الانتاجيه 12 ازازه اللي هي الازازه اللي هي حجمها لتر، 12 عبوه في الدقيقه. والماكينه ال4 نزل طبعا كهرباء 220 فولت، القدره الانتاجيه بتاعتها 24 عبوه في الدقيقه، وطبعا العبوات بتبقى بحجم 1 لتر. الخزان الخاص بيها 100 لتر، الخزان الداخلي الخاص بالماكينه 100 لتر. بعد كده ماكينه تعبئه السوائل 8 نزل، القدره الانتاجيه الخاصه بيها 48 عبوه في الدقيقه الواحده،
وزن لتر. تاني حاجة الماكينة بتشتغل على الكهرباء 220 فولت. الخزان الخاص بيها اللي هو الخزان الداخلي 100 لتر. بعد كده ماكينة لزق الاستيكر، وماكينة لزق الاستيكر بيبقى سعرها عالي شوية، وانت ليك الاختيار لا اما تجيب الماكينة لا اما توظف عمال هم اللي يلزقوا الاستيكر. طبعا كل الماكينات اللي انا اتكلمت عليها دلوقتي ليها خزان داخلي وليها خزان خارجي. ممكن تجيب خزان خارجي الحجم اللي انت عايزه. طبعا الماكينات الموتور الخاص بيها موتور ايطالي، والماكينات معاها بيبقى موجود فيها تاتش سكرين عشان لو في اي عطل في الماكينه تتحكم في سرعه الماكينه في القدره الانتاجيه براحتك في الماكينه. والماكينات ديت عليها ضمان 3 سنين، يعني الشركه اللي هقول لك عليها تقدر تشتري منها الماكينات وانت مطمن، وفي ضمان 3 سنين. كمان في حاجه اسمها تدريب على الماكينه لو حضرتك مش عارف تشتغل على الماكينه. بعد كده المواد الخام اللي انا هحتاجها عشان ابدا اشتغل في المشروع، واول ماده خام اللي هو الخل المركز. والخل المركز سعر الطن فيه بيبدا من 22,000 جنيه. سعر الطن الخل بيبدا من 22 اللي هو الخل الخام، سعر الطن 22,000 جنيه. حضرتك ممكن ما تجيبش الكميه دي، ممكن ما تجيبش بالطن، ممكن تجيب بال100 كيلو، بال50 كيلو، بال500 كيلو حسب راس المال اللي موجود معاك. لتر الخل الخام بتزود عليه كام لتر ميه عشان نبدا نعبيه في عبوات ونوزعه. لتر الخل الخام بتزود عليه 15 لتر ميه، في ناس تانية بتزود عليه 20 لتر ميه، تمام، حسب قوه التركيز بتاع الخل الخام، تمام. تاني حاجه اللي هي الزجاجات البلاستيك، والزجاجات البلاستيك تقدر تجيبها من مصانع البلاستيك. بعد كده الكراتين الخاصه بالتعبئه، وهتجيبها من مصانع الكراتين. الحاجات ديت بيبقى بالعدد، الكرتونه بتبقى ب2 جنيه. الزجاجات البلاستيك بيبقى عدد الازايز، وبتبقى الازازه بتبتدي سعرها من نص جنيه. بعد كده ستيكر للعبوات اللي انت تبدا تلزقها على الازاز ان شاء الله. نيجي بقى على اسعار الماكينات واماكن البيع. اول حاجه الماكينه الاتنين نزل سعرها كام؟ سعرها 65,000 جنيه. تاني حاجه ماكينه 4 نزل سعرها كام؟ سعرها 170,000 جنيه. تالت حاجه ماكينه 8 نزل سعرها كام؟ 195,000 جنيه. طب ماكينه الاستيكر، ماكينه الاستيكر سعرها 75,000 جنيه. 75,000 جنيه. حضرتك عايز تجيب ماكينه الاستيكر هاتها، مش عايز تجيبها ما تجيبهاش، تمام. ده حسب راس المال اللي موجود معاك. نيجي على العماله المطلوبه عشان ابدا اشتغل في المشروع. اول حاجه هتحتاج 3 عمال، هيبقى في عاملين واقفين على ماكينه تعبئه السوائل، وهيبقى في عامل بيعبي العبوات اللي جاهزه في الكراتين. بعد كده تسويق المنتج، اقدر اسوق المنتج بعد ما عبيته في كراتين، اقدر اسوقه فين؟ اول حاجه تقدر تتفق مع موزعين المواد الغذائيه. في موزعين بيبقى بيوزعوا مواد غذائيه على المحلات السوبر ماركت وعلى الهايبر ماركت، بتتفق معاهم اللي هم بياخدوا نسبه من الارباح قصاد ان هم بيوزعوا المنتج الخاص بيك. بيبداوا حضرتك بتتفق معاهم. وتاني حاجه ان انت ممكن تشغل عندك موزعين، بس ده طبعا هيبقى تكلفته عاليه جدا ان انت هتشغل عندك موزعين. فعندك طريقه اللي انت تقدر تتفق مع موزعين هم يوزعوا لك الانتاج جاهز. بعد كده هتقدر تسوق على مواقع التواصل الاجتماعي زي الفيسبوك، بيبقى فيه جروبات خاصه بتجار المنتجات الغذائيه، بتدخل على الجروبات ديت وتبدا تعرض شغلك فيه، وناس كتير بتطلب المنتج بتاعك. بس النصيحه اللي انا بقولها ان انت يبقى عندك موزعين ان شاء الله، مش عندك موزعين اللي هم يوزعوا الانتاج بتاعك. بتبدا اللي انت تتفق مع موزعين عشان التكلفه. طبعا بيوزعوا فين؟ على المحلات السوبر ماركت، الهايبر ماركت، محلات البقاله. والمنتج ده ما شاء الله عليه طلب كبير جدا في السوق، وده بيبقى حسب ايه؟ حسب سعرك. لو انت عايز تنجح في المشروع ده ان شاء الله لازم تظبط سعر العبوه. طب الارباح المتوقعه في المشروع، الارباح ما شاء الله تتخطى ال100%. مشروع مربح جدا ما شاء الله. اخر حاجه اقولها اسال وابحث قبل ما تشتغل. قبل ما تشتغل خالص اسال الناس، اسال التجار اللي شغالين في المشروع ده، ابحث على جوجل، ابحث على اليوتيوب. قبل ما تبدا تشتغل لقيت نفسك هتعرف تشتغل في المشروع، ابدا واشتغل وتوكل على الله. انا بقول فكره مشروع وبجيب لك المعلومات اللي قدرت اجمعها عن المشروع. والله الفكره عجبتك بتبدا تاخد الفكره وتعملها دراسه جدوى تفصيليه وتبدا تشتغل. الفكره ما عجبتكش ان شاء الله الفيديوهات اللي جايه هتلاقي فيها فكره تعجبك. ده كان فيديو النهارده على قناه رضا حاتم. اشوفكم في فيديو جديد والى اللقاء.